أوكرانيا تتطلع لشراء 48 طائرة مسيرة تركية من طراز بيرقادار تي بي 2. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد. أفاد فاديم نوزديريا المدير العام للشركة الحكومية لتصدير واستيراد المنتجات العسكرية والخاصة الأوكرانية أن أوكرانيا تجري الآن محادثات لشراء 48 طائرة بدون طيار إضافية من طراز بيرقادار تي بي 2 من تركيا. وفي تصريح خاص ل LBUA قال المدير العام لشركة يور سبيتس اكسبروت إن أوكرانيا تخطط للحصول على المزيد من الطائرات بدون طيار التركية، والتي تخطط وزارة الدفاع لوضعها في الخدمة في القوات المسلحة. علاوة على ذلك، وفقا لرؤية تطوير القوات المسلحة لأوكرانيا، تخطط وزارة الدفاع لشراء 6 إلى 12 مجمع بيرقادار تي بي 2، أي من 6 إلى 12 محطة تحكم و3 إلى 4 مركبات جوية قتالية بدون طيار لكل مجمع. علاوة على ذلك، يجري النظر في إمكانية تجميع الطائرات التركية بدون طيار في أوكرانيا. وقال فاديم في مقابلة سيتم تنفيذ الإنتاج المشترك على أراضي أوكرانيا، في حين أن تكلفة كل مجمع في هذه الحالة ستنخفض بنسبة 35%، بما في ذلك مراعاة المكونات المستوردة التي تشتريها تركيا نفسها. الآن نحن نتحدث عن مكان توطين هذا الإنتاج. استلمت القوات الأوكرانية أول مركبة جوية بدون طيار من طراز بيرقادار تي بي 2 في الخدمة في عام 2019. ووفقا لشركة بيرقادار ميكانا التركية، فإن طائرة بيرقادار الجوية غير المأهولة هي عبارة عن نظام قادر على الطيران لمدة طويلة على ارتفاعات متوسطة، تم تطويره لمهام الاستطلاع والمراقبة التكتيكية. ويمكن لطائرة بيرقادار تي بي 2 القتالية بدون طيار أن تحمل حمولة قصوى تزيد عن 55 كيلو جراما، كما يمكن أن تطير بيرقادار لمسافة تصل إلى 22,500 قدم ولأكثر من 24 ساعة متواصلة. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد.